السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي الكرام، حياكم الله أينما كنتم. كما كتشاهدوا أخوت معايا، هاد الطريقة إن شاء الله بالمصداقية والدليل ها هي نجحت الحمد لله. هاد الصندوق اللي نصبناه في آخر فيديو ها هو الحمد لله، اصطدنا طرد من النحل. خطوات بسيطة، وهذا هو الإخوان هو الصندوق اللي كنا صاوبناه يدويا في الدار في المنزل. بالنسبة للخوت ها هو النحل راه تيدخل، الخلية راه دخلت كاملة لداخل الحمد لله. الخوت بطريقة بسيطة وسهلة، اللي شاف الطريقة هانتوما اخوان الدليل امامكم، الطريقة راه ناجحة 100%. انا درت لكم الفيديو كتوضيحي وصافي. نتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا من الطريقة وتكونوا نتوما اصطيدتوا في هذه الفترة الطرود من النحل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.